صحيتو يا الخوا. واش رحتي ديجا؟ استنى شو اسمع. استنى شو نحكمو لا سوري هاتي. هذا ما كاش ما كاش. واش غادي فوت سوري لا كوفرتير ديالك ولا واشنو؟ صحيتو يا الخوا. في ناس خلينا نسيب ندير الحمد لله. Voilà, attends. Chut, attends. Tu restes là-bas. تنساش الدروي. غتلعب لا كوفرتير ديالها. صحيتو يا الخوا، جيسبر كو راكم متشخشخين ومستبرشخين عندها في ناس تقلاص. Attends, c'est bien ça. Monte ici. Voilà, couchez. Assis. Allez, bouge pas. بنات أحبك في الله. بنات أحبك في الله. Donc, la religion. Enfin, c'est pas la religion. Religion. Ça n'a rien de divin, c'est humain. C'est humain, يا الخوا. لازم نقتلكم. شحال من خطرة باللي راني je suis pour qu'il y ait la religion يا سيدي. Mais il faut que ce soit individuel. ما تحتمش ما تفرض حتى حاجة. La manière de vivre de quiconque. ما راك رب، ما راك رسول، ما راك أنج، ما راك والو. tu n'es qu'un mortel. بني آدم ياك هكا عندنا ترجمة. ما دخلكش في الآخر. de quoi tu te mêles. من أنت باش تتدخل في شؤون الآخر. bon j'ai même reçu plein de commentaires. Donc la dernière vidéo تاع le point انا قلت لكم un point يزعزع الدنيا. Et donc bien que je n'ai absolument rien dit, c'est dans la tête de chacun يعني. ناس بركاي يا ربي بركاي. tu laisses ça là-bas. allez va jouer là-bas. واش تربي عليا انا؟ va jouer là-bas. ما تروحش. alors monte. assis. رجع تعلم هنا. أحبك في الله mais faut pas exagérer. Donc la religion c'est la chose légitime le plus grave. Les gens sont devenus milliardaires de la religion, en utilisant la religion. أنا أتوجه للمسلمين هادو اللي شغل غاضوا من الحال على لا فيديو تاعي. أولا واحد ما قال لكم روحوا تشوفوا يعني راكم شفتوا ما تزيدوش تجيو تشوفوا لي فيديو ديال جيرو. سي سامبل. Donc ils utilisent la religion. سمعتوا بها il y a 2 ans ou 3 ans في الإمارات وساو le sapin de Noël le plus cher au monde. مش عارف شحال مليون دولار فيه لي ديامون. الإمارات العربية على بالكم. وتسمع الشيوخة هادو تاع الإسلام يقول لك حرام ومكروه وما يعرفوا شنو تروح فات لو ريفيون والصابان نوال وكان يشوفوا كيفاش.
اسكو ils sont conscients برك هذاك ما كان اسكو هادو يخموا هاد الشيوخ هادو يقولون لا يفعلون ولا ما يعرفش يقولوا هذا داية تواسي سابيل نوفيل اللي حتى كافر كما تسموهم نتوما حتى مسيحي ما وساه بالثمن هذاك وتقولوا الاخرين واحد الشيوخ هادو تاع الزمر هادو كامل رخاص يا الخبر رخاص من رخاص يواسيو هذا على الدراهم باسكو ils sont mandatés bien sûr شوف واش نعطيكم لي زيكزامبل ديالنا لي يوت ان يوت على بالك ان يوت بابور بريفي شحال تقول هادو كاع عندهم دي يوت تاع السعوديه قطر الامارات الكويت كاع عندهم دي يوت شحال لي بري تاعها تاع واحد ان يوت وزياده على هذا ان يوت واش واحد اللي عنده ان يوت تحكم باغ اكزومبل اللي عنده سافوار فيفر تحكم باغ اكزومبل جو سي با ان اوروبيان ملياردير عنده ان يوت il va passer au moins le tiers de son temps sur son yacht. C'est certain. هادو عندهم يوت نحكموا الشيخ المكتوم تاع الامارات الشيخ المكتوم عنده ان يوت يسوى دي سونتين دو مليون دورو راه دايما هاكي حطو هذا مسلم في الإسلام حنا عندنا في الإسلام ديالنا تاع الجزائر كي تروح تقضي وكي تجي من المارشي القضية نتاعك تستطرو باسكو علاش تخاف الجار تاعك يعني يفو با يشوفو الشريك بالك هو ماشي قادر يشري هذاك يعني شوفوا كيفاش شوفوا لا سوبتيليتي فن باش ما يغيرش الاخر في العيد نذبحوا نصدقوا كاين اون بار تاع الصدقه بون مالوريزمون درك هذيك ولاو كاع طلابين بوكو بليس كو على الطلابين هذوك سي ان بيزنس يروح تجي تصدق له لو لوندومان ولا لابريميدي مام تسابو يبيع واش سي مي نهضركم انايا لا ريليجيون ميزيمان في الجزائر في وقتها قبل ما تجيو هاد الوهابيين هاد المرخص هاد البراهجه الذين ils sont يعني ils sont nombreux يعني ils sont un peu partout éparpillés يعني من المعالم تاعهم سي لي بلو ريش au monde يا ربكم إذا ça ne t'interpelle pas ça في النيجر كاين دي ميزيلمون ما عندك مام با يكره الوضع وما يصيرهم والو في تشاد في الصومالي في السودان مي جامي استكلفوا بهم ولا عاونوهم ولا اللي كانت تعاونهم عائشة قدافي وسيتي نو انجي هي اللي كانت رافله كاع لاكورون دو لافريك خير من هذا راح كلش ضاعوا et en plus de ça انا وصلت لكم ان دوكيومونتير وين ان هونغار معمر بالمايس غاطين عليه وكي قالوا لهذاك ديريكتور تاع الهونغار هذاك في البور قالوا له الناس راهي ضايعه عطيهم قال نو جي با ريسو لي انستركسيون لوروب il faut les laisser mourir de faim يعني هذيك ما فهمت انا هذا مكان لا دين ولا هم يحسنون لا رياليتي في التيران ولا سكي سباس ريالمون ما تهضري ولا على كما قال ولا على الدين ولا على هم يحسنون لان يا ربك على بالكم علاش شوفوا انا كي كنت نقرا كنت صغير فجافي 10 ans هكذاك tous les samedis matin احنا كنا samedi dimanche à l'époque tous les samedis matin عندنا 4 سوايع 3 سوايع ونص من 8 ونص ل 12 عندنا بروفيسور samedi matin tous les samedis matin samedi après midi ما نقراوش ديمونش ما نقراوش
هكذا كنا حنا. Et on avait le mercredi كان ما نقراش. Donc pendant les 3 heures et demie هذوك l'instituteur راهو في البيرو تاعو ولي زيلاو كاع اللي يحب يهضر يهضر. لا ليبرتي ديكسبريسيون توتال اهضر على السوجي اللي تحب. دونك واحد يجيب السوجي اللي يحب بامبورت السوجي اللي حبيت ونبداو نناقشوا حنا كاع لي زيلاف شاكان دون سون افي سون بوين فيو. On était 20, 25, je ne sais plus combien qu'on était par classe. Et tout ça chapeauté par l'instituteur qui n'intervenait que pour donner de plus ample information ou pour nous orienter davantage. Mais jamais هو اللي يجيب السوجي. Et tous en attendaient le samedi matin. C'était très très agréable. C'était très agréable, c'était magnifique, c'est ingénieux comme idée. Et donc même les parents, أنا شفا الشيخ كان يجيبني من المسجد 403 كانت عنده à l'époque. كان يجيبني من المسجد et toujours les samedis هذوك مع العجوز يمبوزي لي كيستيون على ماج ils étaient هما كانوا impliqués في هذاك تكمل لا ديسكسيون فوالا لو ليبر اربيتر. انا كنت هكذا اي لي جون لا جينيراسيون اللي قراو كيما انايا سيرتانمون سيتي لا ميم ايكول على كل حال. مي سي انكرويابل. دركا المعلم سلفي المعلمه بتشادور تقول لك ادخل بالبي دروا باسكو الشيطان ولا ما يعرفوا شنو تكتب ولا راك غوشي راح فيها. شوفوا لا باسيس كيفاش حبيتو الولاد ديجا شحال من سينابس ونيرون ينحرقوا يروحوا على جال هذيك اي فو با ندخل. سي انكرويابل. جي فيو دي زيماج قبل الباك لي زيلاف كاع يحبطوهم ويصليو باش يديو الباك. ici ما تشوفوني على لونغور داني تروح تصلي باش تدير باك. شوفوا l'abrutissement, c'est ça l'abrutissement généralisé. هذا في المسيد. راك المسيد نورمالمون ميم احنا كانوا عندنا 2 heures par semaine تربيه دينيه 1 heure ولا 2 heures par semaine vendredi, c'était vendredi تربيه دينيه. Voilà, je crois qu'on avait 1 heure. Voilà, on parlait de religion, mais je me souviens pas du tout de quoi on parlait. Et en plus, ça ne m'a jamais intéressé. Hein. Ben, plus mauvaisement في التربية الدينية والعربية. ما كناش نمارسو بزاف العربية. Et donc, درك هذيك tu vois des parents يحكم بنته تاع 2 ans يلبس لها ويحط لها القرآن ويصورها بنته يا رب صغيرة. Il est fier, et l'islam c'est pas ça. L'islam ماشي هذا. Il y a plus de donc ولنا الاسلام شغل بالكلاجي les intermédiaires. alors que في الاسلام يقولوا باللي الله يقول il y a pas d'intermédiaire. ما كاينش توصل ما بين المسلم وهو. هادو داروا الهمزات الوصل. هما يكومونيكيو مع ربي وانت تكومونيكي معاه. يعني تحب تهضر مع ربي تهضر معاه وهو اللي يهضر مع ربي. alors que ربي قال لك يا ليان s'il y a 1 milliard de musulmans il y a 1 milliard de liens. يعني كل واحد عنده يتكلم مع ربي. هادو نو ما كاش ودخلوا كما قال. donc le fait de dénoncer cela. Je reçois des insultes, mais alors شوفوا في هذاك تاع السلفي هذاك le titre تاع la vidéo « Oh Dieu préserver l'Algérie de ces wahhabites qui salissent mon pays » هكذا اقرا إن نعلة الله عليك يا كافر. on est musulman تحب ولا ما تحبش الجزائر مسلمة
يا وليد كذا وكذا وكذا، هذا مسلم يقول لك راني مسلمون بزاف، يا وليد كذا وكذا وكذا، تروح لاباج تاعو تسمع هذوك الشيوخ عارف القرضاوي سويدان ولا لي ميراكل دو كورون، لي ميراكل دو كورون، ميراكل دو كورون يا ربك ولا فيه اوطون دو ميراكل. فهمت انا كيف ما داوش اليهود وما داوش ما داتوش النصارى. يتسرى كوا لو كورون درك واش يتسرى كوا سير ريان ابسولومون ريان. une communauté lui sert à rien le Coran. C'est un livre. Tu peux dire qu'il est saint, mais là, pour moi, c'est un livre comme un autre. Hein. Et il y a plein de contradictions. باين باللي مكتوب par un être humain, ما فيهاش نسخة des êtres humains ماشي un être humain. Le premier اللي بدا يكتب في القرآن هو ورقة بن نوفل. شوفوا أنا أتحداكم واحد اللي يحب يناقش على هذا السوجي يروحوا لسكايب نناقشوا على هذا، جيبوا الأدلة تاعكم ونجيب الأدلة تاعي. نتوما ما تقدروا تجيبوا حتى أدلة، يعني celui qui est convaincu باللي كاين ربي وبعث الرسول وبعث جيسو وبعث مويز وابراهام نتوما vous êtes convaincus. Mais vous n'avez aucune preuve. J'ai des preuves de l'écriture, de tous ces livres saints, qu'on appelle saints. قرأوا l'Ancien Testament يا ربي، ولا ربي بعد كتاب كيما هذاك، أنا كونت ربي 100%. l'Ancien Testament راح اقرأوه. يا أخي سي البروميي ليفر اللي بعث ربي. باش كنا نملو تاع اليهود. اقرأوه. والله العظيم والله غير شوف راك تقرأ وتولي تشوف في الدم، تالمون كان غير الدم، غير السليخ والذبيح. ما كاينش سون بيتي يا ربك لونسيان تيستامون. هذا كتاب تاع ربي سي با بوسيبل يا خوا. دونك خمم درك هاتيك جو دير ان تروك لا سبيريتواليتي. شو باسكال قال لك انا نؤمن بربي ولا كاين هاني سلكت ولا ما كانش ريان بيرلي امنت بربي. انا ما هذه سي فون ديبوكريزي، ياك سي فون ديبوكريزي. ما كاش هذه القياس. حبيت يكون كاين ربي يساعدك، ربي يساعدك يا خويا بارك الله فيك. مي ما تحتمش عليا ديجا كنت تحتموا عليا الاذان الصباح، تحتموا عليا ما نشربش البيضه تاعي اطابلي في شط البحر ونضرب بيان فراش. تحتموا عليا ما نسيش هاد لي بليزير هادو، سو سون دي بليزير. كي نحب نقرا انايا نحطها اطابلي نشرب ونقصر مع صحابي، سي ان بليزير. انا بور موا pour toi c'est un péché, mais انا pour moi. Donc si c'est pour toi un péché, c'est pour toi un péché, point. Mais tu viens me combattre انايا لاخاطش انت ما تواسيش انا، عارف انت تواسي عن كاشف. كاع يشرب كاع يسكروا ماشي يشربوا الزطلة. Des voyous, ce sont des voyous. Voilà. Des voyous, ni plus ni moins, ما فيهاش هضرة. واش ولينا أصحاب؟ حتى يدك أنايا نورمال يعني. ها؟ هذه نعم الناس، نعم البشر، نعم الخلق. هذه. Ça, je peux lui faire confiance. هذه. كاش فيها تنسخ. مي بني آدم كذاب، رخيص، حريمي، سراق، كورومبو، غيور، كاع اللي يديرو ويقول لك عليها نحيا وعليها نموت. De toutes les façons, أنا قلت لكم dans une dizaine d'années هكذا il y aura plus de religion. الناس تمرر تفيق باللي هادو راهم فاض عليهم الشيء، وهادو صحاب عليها نحيا وعليها نموت راهم يضحيو يموتوا. بيان سور لي زوروبيان شوفوا الحضاره عندهم شحال واحد 100 سنه ولا اكثر افونس علينا. بعد جو بو دير بلوس. ça dépend des régions. علينا حنا نو، مع كي السعوديه قطر الكويت الامارات دي ريفيرونس عندهم دي ريفيرونس. اجدوا لي اون سول اي يونيك ريفيرونس، يعني كي تهضر على هذيك الحاجه يجوك في البال.
ما كاش تهضر على لافياسيون تخمم بليريو كاروس اوروبيان ياك مي ولا لا ريفيرونس كولتوريل يا سيدي كولتوريل واش لا كولتور واش الكولتور عندهم كاش ريان ابسوليومون ريان ولا بانتر ولا ديسيناتور ولا شونتور ولا هم يحزنون السبور واش عندهم ريان ريان في لي جوز اولمبيك في لاكوب دي موند تاع الفوتبول في لي كلوب تاع الفوتبول ريان ابسوليومون ريان ما عندهم حتى ريفيرونس هادو يحبهم ربي هادو يحبهم ربي قاعد فيا سي دي مونتور دي فولور دي فيولور دي زالكوليك دي دروغي سي صعب ويبعثوا لنا في لا دوكترين هذه الوهابيزم او ترانس ديجا هذه هم مع لي مزابي بوزون سكي ميتون لي موزابيت يا ربك سي سون دي جون كي ريفليشيس جابوا لهم الوهابيين اللي كومباتيو في المزاب ويقولوا لهم حنا دي مالكي تركينا هنا نهضر دي مالكي يا بني مزاب واش بيكم طيحوا في الفخه هذه واش بيكم ناس عقال ناس حتى حضاره ناس خدامين واش بيكم واش بيهم ولادكم هذا تعقلوا خليكم من هذا depuis la nuit des temps والمزارب عايشين نورمالين تما شوفوا الوهابيه كيف خمجوا لو موند اونتي وين راحوا خمجوه لازي يا ربك كان واحد لاكا يجيك من هم درك ولاو على نحيو عليها انا لاويا لي وهابيت انا اي دونك بزاف اللي يقول لك بون دينو من يفو با ما حقوش هضر هذا يفو لازم سي لا ستريكت رياليتي يا خا هذا كاع كتب هذا كاع كتب كل دين كذب ما كانش يا با قال لي يا اخي قال لهم لا تيريرون سي هما قتلوه هم كيلكو سيكل ابري باش قال هي ليرون اي دونك سي ميم ستيل يعني donc ça te semble invraisemblable. À l'aise parce que tu as eu une éducation, on a eu une éducation. Bon, moi je me posais, en étant adolescent, des questions existentielles, hein, Dieu, la religion, les prophètes, au Kamel, et voilà, je me suis décidé il y a très longtemps, voilà. ولا حبيتوني نتنافق نقول لكم وي لا محمد رسول الله كيما راهم يديروا نعم دونك قلت لكم على ورقه بن نوفل قراو على ورقه بن نوفل اللي كان حاب يدير اون ريليجيون على الفلوج اي دونك il a choisi محمد il a bien dit وهو الاول اللي قال لك هذا هو بروفيت شوفوا ورقه بن نوفل قال لهم هذا ما يكون غير بروفيت دونك سي البرومي اللي استعرف به بلي بروفيت واش من ريليجيون مات ورقه بن نوفل كريتيان مات كريتيان نازيريان كيفاش تستعرف به بلي بروفيت وما تدخلش الاسلام alors كي تسمع الشيوخ تاع الاسلام يقول لك دخل الاسلام اقرب عليه تشوفوا لا دخل الاسلام جامي يكذبوا كل الكذب حرايبيت انا نقول لكم خموا انايا je ne suis pas contre les religions يعني contre حتى religion اما tu veux que je sois comme toi من المستحيل انا عندي انا جيت طفل نصاري والديه وما قدروش يعني مش ما قدروش عندي حياتي وما حياتهم والديه ما فرضوش عليا اشياء امبوسيبل تجيني درك هاتيك واحد زاد البارح يجي يقول لي عليها انا نو سي ريفليشي خمم ديجا لا ليبرتي انديفيديوال لا ديموكراسي على ذاكم جاكي هذاك عطاوه ضربوه وفالز قال لك فوالا او قال لك مام اللي راهم في انترنت ويواسيو لا كونال في انترنت حوسوا عليهم تجيبوهم اموند ولا الحبس باسكو راك تتمنى اليهود هاي راحوا طيبوا ديموكراسي هذه لا ديموكراسي راكم تشوفوا بلي ما كاينش ديموكراسي في فرنسا با ديموكراسي لازم تكون صهيوني ولا ما راكش صهيوني استبلع ولا تحل فمك اتخلصها غاليه ها شوفوا شا صاري ديزوني وليكيب تاعو
سي كراف سي كراف. بكري مش عندنا البكري من فرنسا رجعوا ديزاسيستي كيخافوا درك. هاو كاش واحد كاش فرنسي كاش ما هو سابق من الولا يخاف. شنو كيخاف؟ هاو من ناس ديريكت. وكاش واحد يهضر في فرنسا انا ما كان حتى واحد يهضر. نهضروا غير حنا. انا والله ما على بالي بالضبط كاع، والله ما على بالي بالضبط. انا عندي بلادي. عندي بلادي. فرنسا جامي جي كونسيديري لا فرنسا كيما بلادي. سي فري. Je suis venu en France parce que c'était, à mon sens, le pays le plus démocratique relativement des pays que j'ai visités en Europe. Et je m'y sentais bien. Les gens sont bien, en général. Hein? Voilà. Mais si la politique est merdique comme ça, عندي بلادي أنا. J'ai mon pays, عندي بلادي. Voilà. Donc vous vous attaquez à Djilou parce que تقولوا عليه كافر. من الناس اللي تقتل باسم الدين وتروي سا نورمال. خمم برك على هذه. كاين واحد واسى فيديو عليا بعثها لي. تواسي فيديو على جيلو على جال نقطة، وما تواسيش فيديو على القرضاوي والعارفي وسويدان اللي ديمونداو المسلمين يتقاتلوا. بسم الله أكبر. هاي خمم برك مع راهب. وفي باسكو تجيب لك ربي تجيلو يدي طاكسي سي ما تقتل. وانا فمي خامج يا ربك، فمي خامج ما ماشي خامج يعني نومي جو مي لاس با فير. انا نقول لك نعطيك ديريكت. واسي فيديو قبل على هذوك اللي راهم يستعملوا الدين وراهم يقتلوا في ولادنا ويبعثوا فيهم يتذبحوا ويقتلوا ويذبحوا، ومن بعد واحد تجيلو نقصروا. وواحد ما يجي يقصر لك باصافاس يعني، واحد ما يجي يهضر معاك باصافاس. رغم كل هذا وهذا كله، تحية الجزائر للأبد. وهذا ça c'est pour la politique française, une quenelle de 175 pour la politique sioniste française.